بعد الجريمة البشعة اللي طالت محمد البراهمي، الصوت العالي من أجل الدفاع على قضايا الوطن، والصوت الأعلى في تطبيع التجريم مع الكيان الصهيوني. بعد هذه الجريمة بطبيعة الحال الشعب التونسي يتحرك في كل المدن والقرى من أجل ايقاف هذا التقاخر الخطير اللي تمر به تونس. اليوم ثم مسيره هي تعتبر بمثابه الجنازه الرمزيه لتشييع محمد البراهمي. جنازته مش تكون غدوه، لكن قوات الامن كالعاده تصرفت بوحشيه وبغلظه مع الشباب، وثم احداث وانباء كنا نشوف في اصابات، وربما تكون هناك حاله خطيره. غدا يوارى جثمان محمد البراهمي، ولكن معه وانا متاكد ستوارى الحكومه وسيوارى جثمان مجلس التآمر، المجلس التأسيسي، والشعب اللي قدر على الطاغية بن علي وحزبه اللي يشوفون 60 سنه سينتصروا على الطغاة الجدد اللي عمرهم عامين. شكرا.